يسعد اوقاتكم جميعا. واليوم رح يكون الفيديو سوبر. ذكرين الفيديوهات الماضية لما كان اللعبة professional، ولمحت لحدا اذا حدا حب يتحداني يتواصل معي على انستغرام. شباب اذا حدا يعني اذا حدا حب يتحداني يتحدى ال professional، يتصل فيني او يحكي معي على انستغرام، رابط الانستغرام بالوصف. انا قلت بقلبي مين حيسترجي يتحداني؟ بتعرفوا ليش؟ لانك حرامي. إيه لا، مش لانه حرامي، لانه انا professional baby. فانا عم اقلب على انستغرام واذا بواحد بيتحداني على $50، فانا شو قلت له؟ قلت له شوف لك وحده ختياره، شوف لك ختياره وتكون كبيرة، حامية ظهرها مثل السناره. بس قيم المازح على جنب، $50، $50 بتروح بتتحدى ابن سوريا، بتتحدى اترو. حبيبي انت عم تتحدى السيد ورطة، سيد ورطة baby. بتعرف شو يعني عم تتحدى السيد ورطة؟ يعني على القليل لازم تدفع لك $1000، $1000 baby. فلانه انا ملك التواضع يعني فقبلت تحدي على $50. فاذا الله راد اليوم الفيديو بيحكي عن تحدي $50. طيب شو انت تحديتني على اليوتيوب صح؟ صح. يلا وين room؟ شوفك فضلت تجي هلا. طيب يلا حط room لنشوف الوضع. بس اول شيء شو عشو الشرط وعشو التحدي والقصص والحكايات، سولف لنا. على فكرة انا هلا عم صور يعني. شو بك سكات؟ بدك. طيب يلا العب، شو اسمه؟ العب room، روح بلش. وتحدينا الاخ كثير واسم من حالي يخزلعان عنه. تحداني طبعا على هيك اتذكر قديش، شاف شو بعت لي؟ $50، $50، دولار، دولار. يلا let's go. بس هيك شاف صورته كأنه ولد صغير. شكله هيدا هو صغير. على فكرة يا شباب انا عندي lag بالكمبيوتر، اذا خسرت من هلا عندي حجة، عندي حجة على المدى الطويل. وينك يا كبير وينك؟ يقبرني حاجر عينك. بلعني. هلا هلا، السلام عليكم. احكي لك شي كلمة يا اخي؟ احكي لك شي كلمة ولو خي؟ ليش هيك منشف؟ بدك تتحداني، بدك تكون حماسي. حماسي يا baby. يلا. هاي باباي. Cover me. Yeah yeah baby, yeah baby. صبتو خيي. ابلع. هلا هلا بالغالي، هلا. ابلع. تارم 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 تارم. هلا بالغالي والله انك على راسي وحياة الله على راسي. ثواني، حنعطيه ثواني، حنعطيه ثواني، عم يتحجج، هات لنشوف. هات لنشوف. يه. ليه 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 ضيعناها؟ هلا. السلام عليكم كبير. 5 كيلو ورا بعضهم صاروا. وينك كبير؟ اوه كبير كبير، قوية قوية هالطلقة قوية. احكي لك شي كلمة ولو خيي، كان في حماس شوي. ليك يا زلمة شو هذا؟ احكي لك شي كلمة يا خيي، طبعا انا professional. Professional baby. جلاد يا عم. Professional. طبعا انت عم تلعب مع ال professional. Professional. كفو. احكي لك شي كلمة ولو خيي، تحمسنا. اها حنو على اليمين. على اليمين صبتك حبيبي. صبتك مرة تانية حبيبي. هلا بالغالي. هاي. اوه ابلع. لا ما بلعتش، ليش؟ لماذا لم اصيبك الان؟ معك 5، مش حاوش عليك خلص. يلا خرطاشت، يلا ابلع هاي، ابلع هاي من عمك الوردة. طيب بدنا نرجع. تارة تارة تلعب ضد ال professional حبيبي، ال professional. ايو ايو احكي لك شي كلمة ولو خيي. يا انزل. هلا بلعت وحدة، بلعت الثاني. هلا بالغالي، هلا 50 دولار بدك تطلع فيها مثل الشاطر. هاي طب والله صبتو خيي، صبتو قبلي ولو خيي، صبتك قبل ما تصيبني ولو خيي. طل ييه بلع. خيي ما بلعت انه خيي. هلا بالغالي 50 دولار، 50 دولار يا كبير، 50 دولار، احلى 50 دولار والله. اطلع بلع وحده. هلا ييه بلع تاني، بلع التالتة. 50 دولار، 50 دولار baby. شو حبيبي، شو حبيبي؟ قلب على الرشا. بدك تقلب على الرشا. بالقناصة مش عم تفلح. ليك شو اخبار ال 50 دولار؟ مجهزها لل 50 دولار؟ ما عليك ما عليك، انت العب رش. اوه let's go baby، let's go رشا، let's go. M4 M4 نفس الشيء اصلا ال M 24، بتعرف ليش؟ لانك حريبه. مهم حلق اخونا المجاهد، اخونا المجاهد في سبيل الله خسر قدام السيد ورطة. هلا هلا هلا. وين ضاطي؟ شو طلقتان؟ السلام عليكم. لك يا عم. سلام. ابلع ابلع، كنت عم اتساهل معك بالاول بس هلا ما عاد تساهل. اخ ضاع ال aim شوي. فات لجوا خارطش. هلا هلا السلام عليكم. 50 دولار baby. تعالوا قول لي اياه، تعالوا قول لي اياه. دمي تفلي، تفيلي، تفيلاء متففلة. عبي دم يا اخي. هلا هلا ملك ملك يا حبيبي. انا بس يكون في اموال بالدق بلعب حبيبي. اوه headshot يا لئيم يا لئيم. اذا بيلعب AK انا بحرق له نفسه، بس حيلعب M4 هاك بس. هلا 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 السلام عليكم. هلا معصبته. هلا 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 بالغالي. 20 6 مش حرام عليك تتحدينا 50 دولار؟ هلا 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 السلام عليكم. يلا هلا هلا بالغالي. هلا عالم ليش فكرتني انه بيت العالم، مع اني انا ملك الالعاب النارية. هلا هلا الله ورطني يعني. غلط. خليني العب له بهيدا ال Scorpion بعد ما خلصت. تعال عندي، تعال تعال عندي، تعال عيونك يا كبير، تعال. السلام عليكم. الله ورطنا. أين ال 50 دولار؟ إنني لا أراها. والله كفو عليك كفو حبيبي يا خيي عراسي، بس ال 50 دولار وينه؟ شو وين راح صوتك؟ ما علي يعني. 50 دولار خيي. صار لك ساعة تحكي بهال game، هلا ما حتى تفتح صوتك. انت هلا ما سمعت يا خيي. 50 دولار، ما شاء الله عنك، ما شاء الله، لازم لك فت خبز كتير حبيبي، فت خبز كتير. شو فت خبز كتير؟ بقى بدك فت خبز على الكمبيوتر. شو ان شاء الله فكرك الكمبيوتر يعني صار لعاب، كل واحد دقى الكمبيوتر صار لعاب. اذا بتعرف شو الجوال عم بلعب عليه خسرت عليه يوتيوبرية. طيب ليك انت هلا شرطني على 50 دولار صح؟ صح. طيب اين ال 50 دولار؟ انني لا اراها. يا تراها سوف تراها بعدين. انت بعدين يعني؟ يعني بخلال هال3 ايام ببعث لك على هذا الحساب شو بدك. طيب ماشي، ان شاء الله ان شاء الله تكون قد كلمتك. هذا الفيديو على فكرة حينزل يوتيوب.